يحدث السعال بسبب التهابات الجهاز التنفسي العلوي، وقد يستمر لمدة 8 أسابيع أو أكثر بسبب التهاب في مجرى الهواء، مما يؤدي إلى مزيد من السعال، كما يتميز بأنه جاف ومستمر. ويعد السعال من أكثر العوارض المزعجة عند الإصابة بفيروس كورونا. هل نستطيع تجنب السعال؟ نعم، نستطيع ذلك من خلال اتباع عدد من الإرشادات الوقائية، هي كالتالي: الكلام. قد تتجنب الكثير من الأشياء التي تزيد السعال أثناء فترة كورونا، الرشح أو الإنفلونزا، وقد تستغرب ماذا نقول، لكن الكلام والتحدث مع الآخرين هو من أكثر الأشياء التي تسبب وتزيد السعال. نعم، إنه كذلك، وقد لا تسمع هذا الشيء من أحد، وما يساعدك في ذلك جلوسك في المنزل أثناء فترة الحجر، لأن الكلام يهيج الحنجرة كثيراً ويزيد السعال. يمكنك التواصل مع عائلتك من خلال الكتابة على وسائل التواصل الاجتماعي أو من خلال الإشارات لتلبية احتياجاتك. بعض المواد الغذائية التي تسبب الحساسية. بعض الناس يعانون من حالة تعرف باسم الربو وتأثيره على الرئتين، وتشمل أعراض السعال وضيق التنفس، وهي موجودة بكثرة في بعض الأطعمة مثل محار البحر والأسماك والمكسرات والخميرة والبيض، الحلويات، كلها يمكن أن تسبب السعال مع أولئك الذين يعانون من الحساسية المرتبطة بها. الحليب. البلغم هو عبارة عن مخاط سميك لزج يتدفق من خلف الحلق من حساسية أو نزلة برد. إذا كان السعال نتيجة للبلغم في الحلق، فإن تجنب بعض الأطعمة التي تنتج المخاط يمكن أن يساعد في تخفيف مشكلة السعال، فالبروتين الموجود في الحليب أثناء عملية الهضم يحفز إنتاج المخاط الزائد في الأمعاء، فيمكن أن تكون الألبان وغيرها من منتجات الألبان لها تأثير مماثل على إنتاج المخاط في الجهاز التنفسي، بما في ذلك الحلق والرئتين، وخاصة إذا كان هناك التهاب أو عدوى بالفعل. فإذا كنت تسعل باستمرار، فعليك تجنب الحليب حتى تتجنب السعال الحاد الذي يحدث نتيجة لذلك. الأطعمة الباردة والمثلجة. تجنب تماماً تناول الأطعمة الباردة أو المثلجة مثل الآيس كريم والمشروبات الباردة، حيث تتسبب المشروبات والأطعمة الباردة في جفاف بطانة الجهاز التنفسي، مما يجعلها عرضة للالتهابات والسعال بسبب التهيج. ويفضل شرب الماء الفاتر أو الساخن قليلاً، لأن السخونة الكثيرة تؤثر كالبرودة في السعال. الأطعمة المقلية. ابتعد تماماً عن الأطعمة المقلية خلال فترة مرضك، فالأطعمة المقلية تحتوي على الزيوت، ومن المتعارف عليه أن الزيوت تسبب السعال، فالأطعمة المقلية في الزيت الساخن تولد مركباً يعرف باسم الأكرولين، يؤدي إلى تفاقم السعال ويسبب حكة في الحلق. الكافيين. إذا كان السعال ناتج عن نزلة برد أو إنفلونزا، فقد ينصحك مقدم الرعاية الصحية الخاص بك بالبقاء في المنزل والتأكد من شرب الكثير من السوائل، فهي من الأمور الهامة جداً للشفاء السريع. ولكن يجب أن نتجنب شرب الكافيين، فهو مضر للبول الذي يحفز زيادة التبول، مما يمكنه أن يسبب في تجفيف الجسم، ويمكن لجفاف الجسم أن يؤدي إلى السعال الجاف أيضاً، والذي يمكن عند السعال ومع حمض الكافيين إلى سعال أكثر إيلاما. ويمكن أن نجد الكافيين في القهوة وفي بعض المشروبات الغازية مثل الكولا أو المشروبات الرياضية، وأيضا يمكن أن نجده في الشاي والكاكاو. الحمضيات. تحتوي الفواكه الحمضية على حامض الستريك الذي يسبب تفاقم حكة الحلق والسعال. هو مفيد جدا إذا لم يترافق مع رشح السعال، لذلك يمكن استبداله بالفواكه الأخرى التي تحتوي على نسبة عالية من الماء. ولمن يريد التخلص من السعال ومن حساسية السعال نهائياً، ووضعنا روابط في أسفل الفيديو لمن يريد المشاهدة. وأخيراً، في حال تناولك أي من هذه الأطعمة، يوصى بتناول ملعقة طعام كبيرة من الطحينة بعد انتهاء كل وجبة طعام، فهي غنية بالعناصر الغذائية ومفيدة لأنها تحتوي على أنواع مختلفة من البروتينات والمعادن والفيتامينات. بالإضافة إلى ذلك، فإن الطحينة تحتوي على مضادات أكسدة فعالة وقوية،
وهي تقاوم الأمراض والبكتيريا وتعمل على تقوية جهاز المناعة، ولذلك ينصح مرضى البرد والسعال الشديد بتناولها، ويفضل إضافة العسل إليها وتناولها يومياً لإعطاء نتيجة أفضل. ومن أهم فوائدها: تخلص الجهاز التنفسي من المشاكل المصاحبة له، تعالج السعال الشديد، تعالج نزلة البرد، تنشط الجسم وتزوده بالطاقة التي تمنحه الدفء، تعالج التهابات الرئة، تزيد من مناعة الجسم، تعالج ضيق التنفس، تعمل على طرد البلغم، تخلص الجهاز التنفسي من المشاكل المرتبطة به، تعالج مشكلة السعال والكحة الشديدة وكذلك نزلة البرد، تعالج الالتهابات الرئوية، تخفف السعال وتعالج الربو.